انا بسياتي بصنعتي لاباس علي الحمد لله. وين حققتها انا؟ اعطيني انا ويحكوا على البنك وكلا نعاونوك. انا بصنعتي وبسياتي، يعني تو نلم في الباب ندبر في قفص نبيع فيه، يعني ليش نين اموري؟ يعني normalement ناخذ في نهاري 100,000. انا بصنعتي ندلع عليها. انا نشوف اليوم نلف الدبابس نبيع قفاص باش ندبر باكو دخان من دارنا 3000 و 5000 فرنك. شنو هي طموحاتي؟ ما عندي حتى طموحات في تونس، طموحات ما عادش نحلم. انا انسان ما عادش نحلم، ما دامني اسمعني ما عادش نحلم. شنو اللي يفرح؟ انت تحلم قاعد في تونس، انت قاعد تحلم في تونس، مش تحلم ولا لا؟ يا اخي تسال فيا انت عايش في تونس ولا لا؟ معني تسال فيا سؤال نفس ما حد شيء خويا ما يفرح. حلمت ليه شنو؟ ما حلمتش، راني حلمت ما حققت، عملت صنعة في يدي وعملت ديبلوم، راني بطلت تو. شو باش نحلم تو؟ ما نحلم ان شاء الله ديما جاي خير وكا ونحلموا. امنيتي هاي تونس تبدا لاباس.